من النعم العظيمة والاعتقاد الراسخ الذي يتقرر في هذا الفصل هذه الآية العظيمة. قال الله: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ يقول ربنا جل ذكره: أيها الناس، أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ الماء اللي بينزل من السماء هذا، من الذي يجمع السحاب؟ من الذي يأمر الرياح أن تتحرك فتسوق السحاب؟ الله الذي يرسل الرياح فيعمل ايه؟ فيجمع السحاب فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله جل جلاله كسفا فإذا أراد الله جل شأنه أن ينزل المطر أمره أن ينزل هنا. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ فينزل المطر. سهل، يا سلام، سهل. وما بينزلش دفعة واحدة، ده بينزل نقاط. بالله، هل هناك حبة مطر تسبق الأخرى؟ أنا عايزك تتأمل كده. هذا تنزل كل نقطة، كل قطرة تعرف أين تذهب وفي أي مكان ستذهب. جل جلال ربنا الله. عمرك تأملت أن المطر بيجي من فوق عشان يسقي كل مكان؟ الصحاري والكفار، المرتفعات والمنخفضات. سبحان الله، جل جلال ربنا. وجعلنا من الماء كل شيء حي. جل جلال الله. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أيها الناس أنزلتموه من المزن، من السحاب. كان الناس بتوع زمان بيقولوا لنا ايه؟ يقول لك دي في مزنه جايه من بعيد. الناس حتى الصيادين واللي ابائنا اللي بيشتغلوا في الارض يقول لك دي في مزنه جايه. أأنتم أنزلتموه من المزن يعني من السحاب أم نحن المنزلون؟ من الذي أنزل المطر؟ أنت؟ لا. فالقادر من؟ الله. الإله المعبود من؟ الله. الذي أحسن كل شيء خلقه الله. طيب، لماذا لا يعبد؟ لماذا لا يركع ويسجد له جل جلاله؟ والله قد خسروا خسرانا مبينا وافتروا إثما عظيما أن نسبوا له ولدا أو صاحبة أو عبدوا غيره أو توسلوا بشيء لم يأمر به إليه جل جلال الله. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ اسمع: لو نشاء جعلناه أجاجا. لو نشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. لو شاء ربنا جل جلاله جعله أجاجا يعني شديد الملوحة. شديد الملوحة، إذن لن تنتفع به في شرب ولا في زرع ولا في سقي أنعام. هلك كل شيء. لا تعرف تشرب ولا تعرف تسقي الأنعام اللي بتاخد منها اللبن واللحم وتحمل عليها الأثقال وتنقلك من مكان لمكان. سبحان الله. ولا تروي أرضا، لا هتشوف لا فاكهة ولا خضار ولا ثمار. وحقا كما قال الله: وجعلنا من الماء كل شيء حي. لو نشاء جعلناه أجاجا شديد الملوحة لا تنتفع به. قال الله: فلولا تشكرون. سبحان الله، ما أعظمه وما أجله وما ألطفه بعبده على قليل شكرنا وجرأتنا على ربنا، إلا أنه اللطيف، إلا أنه الحليم الذي لا يعجل بالعقوبة لمن عصى جل جلال ربنا. فالماء الذي ينزل من السماء الذي أنزله هو الله، والذي يرسل الرياح
ويصرف السحاب ويبسط في السماء ويجعله كسفا ويأمره في وقت محدد أن ينزل، لا إله غيره ولا رب سواه، تبارك ربنا وتعالى.